السلام عليكم. اليوم غادي نعرفوا المراحل اللي كيخضع لها المترشح بالنسبة للنظري. اجوا تشوفوا معنا. اول حاجة كيبدا معها المترشح وانه كيدخل معنا في القاعة الاولى. القاعة الاولى اللي كتكون معنا الاستاذة كوثر هنايا، فشنو كتشرح له؟ كتشرح له جميع الاساسيات الاولوية اللي هما مثلا بحال la vitesse، التشويه الطرقي العمودي والافقي، يعني les étapes الاولى كاملين كيخضع لهم المترشح معنا هنايا. ثاني حاجة، ملي كيخضع المترشح لواحد التكوين اولي اللي كيفهم فيه plaquettes مزيان حيت هما اساسيين، انا داك كيمشي معنا la salle لهنايا كبيرة اللي انا داك كيكمل التكوين ديالو. كما كتشوفوا معنا la salle تبارك الله راها كبيره، كتهز بزاف ديال les candidats، يعني كيكون فيها جميع الشروحات ديالنا. يعني هنايا كيكونوا عندنا بالنسبة soit ديال الطوموبيل، soit ديال الرموك، soit ديال ال car، ديال الموتور، اي واحد هنايا فكيخضع معنا واحد التكوين اللي شامل او التكوين اللي كيكمل فيه جميع المعلومات ديالو. كما كتشوفوا كنخدموا بجميع les codes لانهم كيخضع لهم المترشح باش يفهم الكود ديالو مزيان. وانا داك كيجي معنا المترشح la salle الاخرانية اللي هي هذه. هاد la salle خاصة فقط ب les candidats اللي كيكونوا قربوا الامتحان ديالهم، فكيخضعوا لواحد التكوين اللي هو الاخراني كنشوفوا فيه المراحل ديال التقدم ديالو، باش الا كان عنده شي مشكل انا داك كنزيدو نشرحوه له، كنزيدو نخدموا معاه اكثر، حتى هو كيعرف هنايا ال niveau ديالو. 100 كيلومتر زادوا مع هاد les flèches، يعني شنو ال risque؟ هذاك الخطر من هنا 150 متر غادي نلقى تساقط الاحجار وشحال غيمشي معايا؟ 8 كيلومتر، يعني كيمسد على طول 8 كيلومتر. في حالة وقوع حادثة خاصني نعطي المكان بالتحديد اللي وقع لي فيه الحادثة، عدد المصابين، أسماء المصابين، نوعية العربة اللي دارت. ال compte ديال نارسا رانا حنا كنخدموا به، سواء اننا كنعمل ال compte ديالك كتخدم فيه في الدار يعني على بعد، او لا انك كتخدم معنا هنايا في ال compte نارسا هنايا في la salle ديالنا. كما كتشوفوا عندنا ديما الكود ديال نارسا عندنا مفتوح هنايا، فكنخدموا بجميع المحاور ديالو. كما رديتوا البال déjà جميع المحاور كنخدموا فيهم هنايا، ال pourcentage شحال خادمين بهم. فهنايا déjà كما كتشوفوا عندنا واحد المراحل اللي هما اولويه، فهادشي كامل كيخضع للمترشح ديالنا هنايا عندنا في المدرسه. انا داك ملي كيفهم القواعد كنبقاو نخدموا معاه امتحانات تجريبية اللي كما كتشوفوا عندنا هنايا. 60 كيلومتر في الساعه، نحتفظ بالسرعة ديالي. الجواب واحد. وكل امتحان نظري كنشوفوا التقدم ديال المترشح ديالنا، وكنبقاو نخدموا معاه étape par étape حتى يفهم القانون ديالو مزيان. وكنأكد على المترشحين انهم الكود راه هو كل شيء، الا ما فهمتيش النظري راه ما غادي تفهم والو. وشكرا.